يا نبض الأزهر قم فينا وانشر في الدنيا نسرينا، جامعة تسمو بالخير وتبث السعد بوادينا. أسرتنا حب وعطاء تسري بالخير وتسرينا. أسرتنا ايه تاني من الحاجات اللي احنا عايزين نعرفها؟ الكلام ده بقى بايهار خد قلبك بقى عشان ربنا، الكلام ده هي السكيم اللي هنقدر نعمل بيها لاب دايجنوزز لاي فايرال انفكشن في الدنيا. ايه دي الخطوات اللي نمشي عليها؟ في البكتيريا كنا بنقول هنعمل سبيسمنت، نعمل دايركت فيلم، نعمل كالتشر، صح؟ ومن الكالتشر نعمل يا اما دايركت فيلم يا اما مورفولوجي يا اما شويه كلينيكال رياكشن يا اما ممكن نعمل سيرولوجي وديتكشن اوف انتيجين. كل الكلام ده كله في البكتيريا. هنا احنا عندنا 3 خطوات اساسيه بعد ما نعمل السبيسمنت. ما احنا متفقين سبيسمنت منين؟ according to site of infection على حسب المكان. ونبدا نعمل ايه؟ رقم 1 عندي direct demonstration of the virus structure في الكلينيكال سبيسمنت. اني اشوف الفيروس شخصيا، اللي هنكتبها في البلدي كده حتى عشان ما انساش، يا اما اشوف الفيروس او اي حته منه، قطره، حاجه من ريحته. يعني هو شخصيا يا اي جزء من الفيروس. يبقى دي اول نقطه عندي. النقطة الثانية اني اعمل ايزوليشن للفيروس، ممكن يبقى عدده قليل ما قدرتش اشوفه كويس او اعمل له كالتيفيشن، ازرعه عشان يكبر في العدد فاقدر اعمل له دايجنوستس مظبوط. النقطة الثالثة اني اشوف الاميون ريسبونس اجينست الفيروس اللي هي كنا بنسميها سيرولوجي، اللي هي ديتكشن اوف انتي بوديز فورمد ان ذا ديزيز بيرسون اجينست الفيروس ده. كلير يا شباب؟ طيب خلينا نبدا نتعرف على واحده واحده بسرعه شديده. رقم 1 detection او direct demonstration of the virus itself او اي جزء منه في العينه بتاعتي. ازاي الكلام ده بيتم؟ الكلام ده ممكن يتم ب4 طرق. رقم 1 ممكن اشوف الفيروس شخصيا او اشوف حاجه اسمها inclusion bodies او اشوف حاجه اسمها specific antigens او اني اشوف الجينيتيك ماتيريال بتاع الفيروس. هم دول 4 حاجات اللي ممكن اشوفهم فاعرف ان الفيروس موجود. ايه هم تاني؟ يا اما اشوف الفيروس شخصيا، يا اما اشوف الانكلوجن بادز اللي بيكونها، يا اما ادور على الانتيجنز بتاعته، يا اما ادور على الجينيتيك ماتيريال بتاعت الفيروس. تعال نتعرف واحده واحده على الكلام ده. يعني اول طريقه قلناها ان انا اشوف الفيروس شخصيا بالالكترون مايكروسكوب. يعني ان انا اشوف الفيروس اتسلف بالالكترون مايكروسكوب عن طريق شكله المميز. ودي للامانه ما بنستخدمهاش في المعامل. ما بتروحش تقول له النبي اعمل لي تحليل الالكترون مايكروسكوب شوف عنده فيروس الهيباتايتس ولا لا. مش هتفهم. في الغالب القصه دي بنستخدمها في عمليات الريسيرش بس، يعني في المجالات البحثيه، خاصه انه زي ما هنتعرف النهارده كتير من الفيروس شكلها شبه بعض. فالشكل مش هيبقى مميز قوي زي ما نشوف العيله النهارده بتاعت الهيربس فايلي فاميلي كلهم نفس الشكل. فهمنا القصه؟ بس واحده من الطرق لازم نبقى عارفينها كويس قوي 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 قوي. تاني طريقه اللي هي قصه الانكلوجن بادز. يعني ايه الانكلوجن بادز دي؟ عباره عن اجريجيشنز بتتكون جوه الخلايا بتاعتنا. يعني لو دي خليه احنا هنبص نشوف جواها حاجه بالمنظر ده كده، زي كده. فين؟ يا اما في السيتوبلازم بنسميها انترا سيتوبلازميك، يا اما في النيوكليس بنسميها انترا نيوكليير، يا اما انبوف ممكن تبقى في السيتوبلازم او النيوكليس. خلي بالك دي مش هتشاف بالالكترون مايكروسكوب، دي هتشاف بالميكروسكوب العادي بقى. اللايت مايكروسكوب بالظبط كده. انت هتشوف الخليه بس مش هتشوفها بدل ما تشوف خليه وجواها نقطه واحده اللي هي النيوكليس، لا هتلاقي اجريجيتد ماتيريالز موجوده في حتت معينه، يا سيتوبلازم يا جوه النيوكليس يا اما في الناحيتين على حسب كل فيروس. وعلى فكره بتبقى كاركترستيك جدا لكل فيروس. يعني كل فيروس بيعمل، بس مش كل الفيروسات بتعمل، اللي بيعملوا انكلوجن بادز بيبقى معروف ان ده بيعمل انكلوجن بادز شكلها بالشكل الفلاني، فتقدر تخلينا نميزه عن بقيه الفيروسات. كلير؟ اللي بعده ديتكشن اوف انتيجين. لو افترضت ان ده البلاد بتاع العيان بتاعي بالكومبوننتس بتاعته، كرة دم حمراء، كرة دم بيضاء، صفائح، والسيرم اللي في النص، والفيروس هو البارتكلز اللي لونها اسود. خلي بالك كلمه اني ادور على الفيرال انتيجنز، يعني اي جزء من الفيروس، بس اي جزء انتيجينيك، يعني اي جزء هيستيميليت الاميون سيستم اقدر اجيب ضده سبيسيفيك انتي بوديز عندي من المعمل بره. ما هي اللعبه ببساطه شديده جدا. لو انا بدور على انتيجين اجيب من عندي من بره ايه؟ انتي بودي. ولو بدور على انتي بودي اجيب من عندي ايه؟ اجيب من عندي انتيجين. الفرق الوحيد يعني بالظبط كده بسيط. لا ايوه
فلو انا عايز ادور يا شباب على هناكل في الشاي ولا ايه؟ معايا. لو انا عايز ادور على الانتيجين ده يبقى انا هجيب من عندي ايه يا شباب بقى؟ هجيب من عندي سبيسيفيك انتي بوديز. عشان السبيسيفيك انتي بوديز دي هي اللي هتبقى التول او الوسيله اللي تديتكت او تمسك الانتيجينز دي، تعرف اذا كان الانتيجين ده موجود ولا لا. على فكره كل التستات اللي بعمل بيها ديتكشن للانتيجين او حتى الانتي بودي فكرتها واحده، هو انتيجين انتي بودي رياكشن، الكلام ده عندنا في العمل. الانتيجين انتي بودي رياكشن اعرفه انه حاصل ازاي؟ ممكن كذا طريقه. ازاي يا دكتور؟ ممكن استخدم انزيم از انديكيتور، فلما اللون يتغير اعرف ان الرياكشن حصل. ساعتها التست ده بنسميه إلايزا. وعلى فكره التشينج في الكلر بسبب الانزيم بيبقى مينيمال قوي، العين البشريه ما تلاحظوش، فبنستخدم جهاز اسمه سبيكترو فوتومتر عشان اعرف اذا كان حصل الرياكشن ولا لا. يبقى التست ده اسمه إلايزا، بس هو في الاخر انتيجين انتي بودي رياكشن. او ممكن بدل الانزيم استخدم راديو اكتيف ماتيريال، فيبقى التست اسمه ايه؟ راديو يو اس اي او رايا. كلهم طقم حلو اهو، لسه ورايا عشان ما تنسوش. خلاص؟ تحبوا انتوا الحاجات دي خلاص. ماشي. يبقى بدل الإلايزا بدل ما استخدمت انزيم هستخدم راديو اكتيف ماتيريال في الرايا، او اني استخدم فلورسنت داي او صبغه من الصبغات اللي بتدي ضوء بشكل مميز فيبقى اسمها immunofluorescence تكنيك، او اني استخدم الكومبلمنت اشوف هو هيبقى فيكسد في الانتي بودي ولا لا. استنى الحته دي عايزين نفهمها يا دكتور. بصوا شباب، الانتي بودي عامل زي حالاتي كده، ليه دراعين بالمنظر ده كويس؟ ادي حته اسمها اف سي والاثنين دول اسمهم فاب. هو بيمسك الانتيجين هنا وهنا خلاص. الانتي بودي وهو مش شغال، الانتي بودي وهو مش شغال ايديه في جنبه او ايديه في جيبه. تاني كده، انما لما يجي يمسك انتيجين اهو يمسك انتيجين وادي الانتيجين. كلير؟ ايه اللي هيحصل؟ لو تفتكروا كده في الاميونيتي الكومبلمنت سيستم، كان الكومبلمنت اكتيفيشن ليه كذا باثواي صح؟ كانوا ثلاثه بالمصادفه. كلاسيكال باثواي والترناتيف وليكتيف. خلينا نقول كلاسيكال كان معتمد على ان يبقى فيه انتي بودي انتيجين رياكشن صح؟ اصل لما الانتي بودي بيمسك في الانتيجين في هنا حته على الانتي بودي الكومبلمنت كان بي فيكسد عليها. ممكن يبدا الفيكسيشن. كومبلمنت رقم واحد اصله عامل زي الصباع متكون من 3 عقل. كومبلمنت رقم واحد متكون من 3 قطع، واحده اسمها كيو والثانيه ار والثالثه اس، فدول بيتجمعوا هنا على الانتي بودي. بس انت لما الانتي بودي يمسك في انتيجين، وعشان كده انا ممكن اجيب الكومبلمنت واشوف هيبقى فيكسد، يبقى كومبلمنت يبقى الانتيجين انتي بودي رياكشن حصل، ما بقاش فيكسد وما حصلش انه كونسيوم، يبقى ساعتها ما فيش انتيجين انتي بودي رياكشن حصل. وصلت؟ ايه تاني؟ عندنا ممكن يبقى اجلوتينيشن انهبيشن تيست ببساطه شديده جدا. المره دي هجيب الانديكيتور ايه؟ ار بي سيز واشوف هيحصل لها اجلوتينيشن ولا لا. تمام؟ وهي كانديكيتور بالنسبه لي. ماشي، ايه تاني؟ نيوتراليزيشن، وده الاكزامبلز عندكم الانستيبلايزر كيلو يعني مش عندكم في العمل ولا مش موجود؟ ما عندكوش عمل اصلا. احنا بناخد البكتيريا نظري بس يا جماعه، ما عندناش عمل. طيب خلينا نرجع للموضوع. اخر حاجه عندي اقدر اميز بيها الفيروس نفسه اني ادور على الجينيتك ماتيريال باستخدام بي سي ار او الهايبريدايزيشن تكنيك. وانا قلت لكم انه لما ادور على الجينيتك ماتيريال اتس لايك ذا فينجر برنت، البصمه بتاعت كل كائن حي اللي ما ينفعش اغلط فيها خالص. كتير يا شباب؟ احنا كنا بنقول تاني لا دايجنوزس باي فيرال انفكشن رقم هم 3 حاجات: اشوف الفيروس او اي جزء منه، او اني اعمل له كالتيفيشن او ايزوليشن، او اني ادور على الانتي بوديز اللي اتكونت ضده اللي هي السيرولوجي. اول نقطه اني اشوف الفيروس او اي جزء منه ب4 طرق، واحده من 4 طرق. يا اما اشوفه هو شخصيا بالالكترون ميكروسكوب، يا اما اشوف الانكلوجن بادز اللي اتكونت منه باللايت ميكروسكوب، يا اما ادور على الانتيجنز اللي بتاعته بسبيسيفيك انتي بودي بواحده من التستات اللي شفناها، يا اما اخر حاجه اني اشوف الجينيتك ماتيريال بتاعته بالبي سي ار او الهايبريدايزيشن تكنيك او دي ان اي بروبس. كتير يا شباب؟ يبقى دي اول ستيب. تاني ستيب او تاني طريقه اني اشخص اي فيرال ديزيز الايزوليشن او الكالتيفيشن، اني ازرعه. الفيروس مش زي البكتيريا. البكتيريا يا شباب كنا ممكن نزرعها على ماده مغذيه، نعمل النيوترنت اجار، شويه شوربه على
على شويه بلاد فتبقى بلاد اجار، سخنا البلاد يبقى اسمه شوكليت، صح؟ والله ما عجبناش اللون بتاعتها ممكن نعمل سيرم زي اللوفلر سيرم، والله ضربنا بالطين في الخلاط كده عملنا منها بنشتغل جينسن، في الاخر كلها شويه مواد مغذيه بحطها للبكتيريا عشان تاكل منها. الوضع مختلف تماما في الفيروس. ليه بقى؟ الفيروس محتاج خلايا يطلع جواها، هو مش هياكل ويشرب، هو لازم يبقى جوه خليه، وعشان كده لما اجي ازرعه هدور على خلايا يتزرع عليها. زي ايه؟ يا اما التيشو كالتشر او سيل كالتشر، يعني مجموعه من السيلز نستخدمها انه يطلع جواها، يا اما امبريونيتد ايج، بيضه جواها الجنين او الكتكوت بتاعها، او الانيمالز نجرب على حيوان كامل ونشوف الافكت بتاع الفيروس بتاع عليه هيبقى ايه. خلينا نبدا باول واحده اللي هي السيل كالتشر او تيشو كالتشر. بصوا يا شباب، قبل ما نخوض في التفاصيل بتاعتها، وده كلام مش عليكم بس خليني اقول لكم بالمره كده بيعملوها ازاي التيشو كالتشر. بنجيب خلايا عاديه، بنجيبها منين؟ والله ممكن نجيبها من كائن حي زي المونكي، ناخد شويه خلايا من الكدني بتاعته، اشمعنى عندها القدره انها تفضل عايشه فتره طويله بره الجسم، او خلايا من كانسر بعد ما شلنا الورم من حد ناخد الخلايا ديت لانها برضه عندها القدره انها تفضل عايشه فتره طويله، ونحطها في طبق في علبه واتيفر، وبنحط لها مواد تغذيها تحافظ عليها حيه، ونروح حاطين شويه مواد ليها انتي بكتيريال افكت، زي ما كنت لسه بقول لكم الفينول والجليسرول، دول يقتلوا البكتيريا عشان البكتيريا ما تجيش تستغلها فرصه تاكل من الاكل اللي احنا حاطينه. هي كده بقت التيشو كالتشر. وضحت؟ يبقى دي، او ساعات بناخدها من اللنج بتاع الفيتس اللي مات، يعني الجنين اتوفى او اتولد ميت، نروح دي اللنج بتاعته ناخد السيلز بتاعته دي نستغلها نعملها كالتشر، تيشو كالتشر برضه. خلاص؟ هي في الاخر مجموعه من الخلايا الفيروس هيطلع جواها، يعني هيخش يريبليكيت جواه. السؤال هنا بقى، اعرف ازاي ان الفيروس دخل وعمل ريبليكيشن جواه؟ اكيد هيبقى فيه افكت، على الخليه دي. الافكت ده هياخد اشكال كتيره، او انا ممكن اعرف بطرق كتيره. اول حاجه ممكن اعرف بيها لو افترضنا ان دي كالتشر الفيروس هيبقى جوه، انا عايز اعرف اذا كان جوه ولا لا، ما هو مش هيتشاف راي العين، يعني مش زي البكتيريا هتعمل لي كولونيز، لا الفيروس ما بيعملش كولونيز، ده جوه الخلايا انترسيلر. فهشوفه ازاي؟ تعال نشوف. اول حاجه عندنا ممكن اتعرف بيها على ان الفيروس طلع على التيشو كالتشر بتاعتي ولا لا، هي سايتوباثيك افكت. يعني سايتوباثيك باثولوجي، يعني تشينجز هتطرأ على الخلايا بتاعت التيشو كالتشر، اقدر اشوفها بعيني المجرده او حتى باللايت مايكروسكوب، اشوف ايه اللي حصل في الخلايا، ومن الخلايا الشكل اللي اتغير بتاع الخلايا هقدر اعرف اذا كان الفيروس جواها ولا لا. خلي بالك هو السايتوباثيك افكت اللي بيحصل ده عشان الخلايا بدات تموت نتيجه الريبليكيشن بتاع الفيروس جواها. ايه الاشكال المختلفه؟ لو افترضنا دي التيشو كالتشر السيلز بتاعتي العاديه ممكن يحصل لها راوندنج، تبقى مكوره، تبدا تتكور تاخد شكل تاني، او بالونينج تتنفخ، تمام؟ او ان يحصل لها سينسيتيوم فورميشن او جريب لايك، تبدا الخلايا تركب على بعضيها واشكالها تتغير، او حتى جاينت مالتي نيوكلييتد سيل فورميشن. ايه ده؟ يعني الاقي خليه كبيره فيها اكتر من نيوكليس، وكانت بتنسلخ في الباثولوجي. على فكره ده سايتوباثيك افكت. خلي بالكم يا شباب، بصوا عشان تفهموا الحته دي. شايفين الخلايا اللي هنا دي؟ لو افترضنا ان دول 4 خلايا، لو ماتوا ايه اللي هيحصل؟ البوردرز اللي بينهم هتتكسر، صح؟ صح ولا غلط؟ ما هو ماتوا يبقى السيل ممبرين بتاعهم اتكسر، لكن اللي حواليهم سلام ولا مش سلام؟ يبقى السيل ممبرين بتاع اللي حواليهم دول سليم ولا مش سليم؟ فلما اجي ابص لها اشوفها كانها ايه؟ كانها خليه كبيره جواها كذا نيوكليس، بس هو ده مش واقع. هي دول خلايا ماتت، وعشان النيوكلياي اخر حاجه بتتكسر باينه لي ان هي عايمه في النص، فهي ما هياش جاينت سيل، هي مش خليه واحده، ده هم خلايا ماتت والنيوكلياي بتاعتهم باقي عندي بالمنظر ده. وصلت؟ كلير ولا ملخبطين؟ يبقى دي جاينت سيل فورميشن، وده واحده من التشينجز او السايتوباثيك افكتس اللي ممكن اشوفها على التيشو كالتشر بتاعتي. يبقى دي اول حاجه سايتوباثيك افكت. رقم 2 فورميشن اوف انكلوجن بادز، نفس الكلام، بس بدل ما اشوفه في العيان في الشخص في العيان اشوفه في الكالتشر اللي هي التيشو كالتشر، ان يكون انكلوجن بادز. والله ممكن تبقى انت سايتوبلازميك انترانيوكلير او امبو زي ما قلنا الكلام اللي فات، او ترانسفورميشن. يعني ايه ترانسفورميشن؟ تبدا تتحول. مش فاهم الحته دي. بعض الفيروسات خاصه اللي بنطلق عليها كلمه اونكوجينيك فيروسز،
يعني ايه اوتوجينيك؟ يعني فيروس يعمل كانسر. هو بيعمل كانسر ليه؟ لانه بيغير من طبيعه الخليه، يجننها، بدل ما تبقى خليه طبيعيه، خليه دلوقتي ما لهاش كبير، ما حدش عارف يوقفها عند حدها، تعمل ريبليكيشن زي ما هي عايزه، فشكلها يتغير. وده اللي بيحصل من خليه، من شكل تتحول الخلايا بتاعتي التيشو كالتشر بتاعتي لشكل تاني خالص، نوع تاني خالص. تمام؟ ساعتها هعرف ان الفيروس موجود ولا مش موجود؟ موجود. ايه تاني؟ خلينا نكمل. هيم ادزوربشن. يعني ايه هيم ادزوربشن؟ بعض انواع الفيروسات شباب حواليها انفلوب، صح؟ وشفنا الانفلوب كان طالع منه كده سبايكس، صح؟ المنظر شفناه بروجات كده طالعه. في من السبايكس دي حاجه اسمها هيم اجليتونين، HA. الهيم اجليتونين ده عباره عن حاجه كده بروتينيشيوس ماتيريال او جلايكو بروتين النيتشر، عنده القدره انه يقفش او يمسك الهيموجلوبين. كويس؟ وبالتالي يقدر يقفش الار بي سيز ويلزقها على السيرفس بتاع الفيروس. فتعالى نتخيل ان ده التيشو كالتشر بتاعتي، يعني السيلز اللي انا هزرع عليها اللي هي دي. انا جيت سبتها يوم والتاني وعايز اعرف اذا كان جواها فيروسات ولا لا. هروح جاي حاطط عليها شويه ار بي سيز. كويس؟ واسيبهم شويه وبعد كده اعمل ووش، اغسل وادلق. لو لقيت الار بي سيز لسه لازقه، ده معناها ان الفيروسز موجوده والسبايكس بتاعتها على السيرفس بتاع السيلز لانها انفلوبت، فهتبقى سايباها بره، هتروح قافشه على الار بي سيز وماسكاها وعامله هيم اجليشن او هيم ادزوربشن. ادزوربشن يعني تلزقها على السيرفس بتاعها من بره. وصلت كده يا شباب؟ يبقى دي فكره هيم ادزوربشن. يبقى احنا قلنا كام طريقه: سايتوباسيك افكت، ديتكشن اوف انكلوجن بادز، او الهيم ادزوربشن. ها وقلنا في حاجه كمان؟ ترانسفورميشن. الله تعالى قولوا لي كده الاربعه تاني. بالظبط كده، فورميشن انكلوجن بادز، او اول حاجه خالص سايتوباسيك افكت 10 على 10. ادي المنظر بتاع قصه هيم ادزوربشن، انه هتلاقي الار بي سيز، انا ببسطها لكم على خليه واحده يعني، هتلاقي الار بي سيز بتلزق على المكان اللي فيه الانفلوب بتاع الفيروس. appearance of viral antigen، يعني ببساطه اخد حته من التيشو كالتشر دي واجيب سبيسيفيك انتي بوديز اشوف جواها ولا لا الانتيجنز بتاعت الفيروس، نفس التكنيك بتاعت سبيسيفيك انتي بودي او سبيسيفيك انتيجن. زي فكره كده ادي الانتيجن هدور عليه باستخدام انتي بوديز سبيسيفيك انتي بوديز بالإلايزا والهيميونوفلوريسنس ونفس التكنيكس بالظبط. او ديتكشن اوف نيوكليك اسيدز، بي سي ار هايبريدايزيشن تكنيك، او حاجه اسمها انترفيرنس. والانترفيرنس دي ساعات بتلخبط شويه بس هي سهله قوي، خلي بالك عشان ساعات بيحصل لخبطه في الامتحان. يجي يقول لك ايه؟ give an account on interference او give an account on interferon. صباح الفل. ده سكه وده سكه ثانيه، ده طريق راس اسكندريه وده طريق الصعيد بقى، فاهم القصه؟ ودي مشكله ناس كتير في الامتحان، هو ايه؟ هو من كتر الاهواء قراها حاجه وهي حاجه ثانيه خالص. انا اعرف ناس كتير جدا كده. كتير قوي. لا ركز. انترفيرنس حاجه، يعني ايه انترفيرنس؟ هنتكلم عنها بالتفصيل. وانترفيرون حاجه ثانيه خالص. انترفيرون ده عباره عن الناتشرال انتي فايرال دراج اللي ربنا بيخلقه لنا في جسمنا. ده واحد من السايتوكاينز اللي ربنا خلقها في جسمنا تو ريزيست الفيرال ريبليكيشن، تو ستوب الفيرال ريبليكيشن. واحنا اتعلمنا القصه دي فبقينا نصنعه بره من جينيتك انجينيرنج ونديه حقن للناس اللي عندها فيرال انفكشن زي هيباتيتس سي. صح؟ طيب امال ايه الانترفيرنس؟ الانترفيرنس بالبلدي كده يعني اتنين فيروسات مش طايقين بعض. وماله؟ فالاثنين اللي مش طايقين بعض دول يحصل بينهم انترفيرنس، ده هيضاد الاكشن بتاع الثاني. انا مش طايق عبد الرحمن، وبالتالي لما هو يبقى في مكان انا مش رايح المكان ده يا عم، طالما هو كده بقى. ليه؟ احنا مش طايقين بعضين. تمام؟ فاللي بيحصل يعني ايه نستغل القصه دي ازاي؟ او خلينا نقولها ببساطه اكتر الاول بعد كده نقول بنطبقها ازاي. يعني ببساطه لو في فيروس من الاثنين اللي مش طايقين بعض دول دخل جوه خليه يمنع الثاني انه يخشها. وصلت كده؟ يعني هو هيخش بالبلدي ويقفل وراه الباب وخلاص مقفوله يا جدع مفيش عندنا دخول، اتقفلت بيتطبق مفتاح. كويس؟ احنا نستغل القصه دي ازاي؟ الفيروس ده لو زرعناه في التيشو كالتشر ومش عارفين نشوفه ولا في سايتوباسيك افكت ولا هيم ادزوربشن ولا حاجه من الحاجات اللي قلناها، نروح جايبين الفيروس اللي بيعمل انترفيرنس معاه ونروح حاطينه على التيشو كالتشر
والله الفيروس الجديد ده دخل التيشو كلتشر يبقى الاولاني موجود ولا مش موجود؟ مش موجود. الفيروس الجديد ده ما دخل سوري، لو دخل يبقى الفيروس الاولاني مش موجود، لو ما دخلش يبقى الفيروس الاولاني موجود. وصلت كده يعني ايه انترفيرنس؟ هي بالبلدي اتصالات شيء جدا، اثنين فيروسز بيضادوا بعض، فواحد دخل الخليه يمنع الثاني انه يدخل. لازم ابقى متوقع، يعني انا متوقع ان فيروس معين كلام جميل قوي يا عبد الرحمن. ما هو الفكره في اي لاب دايجنوستس في الدنيا كده، هو الدكتور لما بيجي له عيان مش بيعمل ياخد هيستوري وكلينيكال اكزامينيشن عشان يخمن ايه المرض؟ طب هو عايز يكونفيرم الدياجنوستس، بيبعت يقول له اعمل لي التحليل الفلاني. فهو الدكتور بيبقى عنده سجشنز في دماغه ان المرض ده يا اكس يا واي يا زد، فبيبعت للمعمل يقول له اكد لي والله ده هيباتايتس بي ولا سي ولا ايه، صح؟ ولا حاجه ثانيه يقول يطلعوا كلهم نيجاتيف، فيبدا يدور في سكه ثانيه خالص، صح؟ فهي الفكره في كده، هو بيبقى انا ببقى مخمن ده ايه وبجرب يا هو يا لا بوزيتيف نيجاتيف. وصلت؟ طيب يبقى دي فكره بسيطه شيء جدا. ممكن بقى يلا قول لي كده الحاجات اللي اقدر اديتكت اذا كان الفيروس طلع على التيشو كلتشر ولا لا. من الاول خالص دول 7 حاجات. ايوه ايه دي؟ بروس والانترفيرنس والانترفيرون اي حاجه لو قلتها هنا خلاص ما تصورنيش. انت خدت من الكاميرا، يلا يا عم كمل. inclusion bias transformation heme absorption detection of antigens nucleic acids. كل دي حاجات ممكن اعملها، صح؟ يلا حد جاب قلنا تاني بقى عشان اخوف منهم. ايوه هبص الناحيه الثانيه اول انترفير دي اخر واحده. اول واحده سايتوباسيك ترانسفورميشن، والثانيه شويه inclusion bias. ايوه ادور على الانتيجين وادور على النيوكليك ماتيريالز او الجينيتيك ماتيريالز بتاعت النيوكليك اسيد، صح كده؟ يبقى هي دي الحاجات. في واحده نسيناها؟ صح، الله ينور عليك. يبقى دي الحاجات اللي اقدر اعرف اذا كان حصل ان الفيروس بتاعي طلع على التيشو كلتشر ولا لا. في طريقه ثانيه غير التيشو كلتشر اللي هي الامبرينيتد ايج، يعني نزرع على البيض. ده بجد هي الفكره كلها ان احنا بنحقن هو الامبرينيتد ايج. ليه؟ لانه الامبرينيتد ايج دي هي الايج من الاخر كده عباره عن خليه واحده، صح ولا غلط؟ هي ايج اوفر، بس اوفر كبيره شويه، تمام؟ لو فيرتلايزد يعني جواها كتكوت، جواها امبريو، هيبقى جواها سيلز. فانا لما بحقن جواها انا هشوف الافكت بعد شويه جوه على الجنين نفسه. وفي لايرز مختلفه انا ممكن احقن فيها، ممكن تبقى ان ذا فورم اوف بوكسز، باتشز كده بتظهر على البيضه من جوه في اماكن معينه فيها، والديتيلز الحمد لله مش علينا خالص التفاصيل بتاعتها. ماشي كلام؟ طيب يبقى دي فكره ان انا استخدم الامبرينيتد ايج از كلتشر ازرع عليها الفيروسز. اني بدل ما انا اجيب تيشو كلتشر او الامبرينيتد ايج انا ممكن استغل الانيمالز نفسها اني اجرب عليها احقنها بالفيروس وابدا اشوف الافكت اللي هيقطع او اللي هيجد على الانيمال ديش. ماشي كلام؟ يبقى دي الفكره في الايه؟ في تاني خطوه اللي هي الايزوليشن. ثالث خطوه اللي هي ديتكشن اوف انتي بوديز. يعني المره دي هعكس، لو ده البلاد بتاع العيان هدور في السيرم المره دي مش على الانتيجين، هدور على الانتي بوديز. يبقى هعكس برضه في المعمل اجيب من عندي انتيجينز ولا انتي بوديز؟ انتيجينز. اجيب من عندي الانتيجينز عشان هي اللي هتديتكت الانتي بوديز تمسك فيها. طب هعرف ازاي ان حصل انتي بودي رياكشن؟ ببساطه شديده جدا بنفس التكنيكس. اجيب انزيم لينكد عشان يقول لي اذا كان حصل تغيير في الكالر ولا لا، او راديو اكتيف ماتيريال، او اميونوفلوريسنس، او نفس الستاب بالظبط. هي الفكره بس ان عكسنا. وصلت القصه؟ كده خلصنا اللاب دايجنوز. ممكن بقى عبد الله تقول لي كده ازاي اعمل لاب دايجنوز ده بقى انفكشن؟ ايوه ديتكشن انتي فيروس، صح كده؟ اول حاجه اللي هي ديتكشن فيروس. ازاي؟ ايوه يبقى اشوف الفيروس بالميكروسكوب او الانكلوجن بادز باللايت ميكروسكوب، او جينيتيك ماتيريالز نيوكليك اسيد بي سي ار او بايو تكنيك، او ديتكشن اوف انتيجين.
صح كده. تاني حاجه بيأزرع عليها وهي ايوه تيشو كلتشر بريد او الانيمالز، صح كده. ثالث حاجه اللي هي التيشو ماس بادس بالتستات المختلفه بتاعتها. خلاص معايا يا شباب؟ انا اللي انت بتتكلم فيه ده ببساطه، انا خدت سبيوتم على سبيل المثال، هعمل له حاجه اسمها الانفكشن، بحط على شويه ماتيريالز عشان ادوبه شويه كويس، واعمل له سنتريفيجيشن واروح واخد ده حاطه على الايه؟ على الطبق بس. لو خدته في مكان فيه اصلا محتاج ان تكتشف بره. ما هو التيشو ده لما هتاخده بره هيموت، انت بتاخده تحطه على التيشو وصلت؟ لان هو التيشو اللي انت خدته على الاساسيه انا واخده سبيس من حته من السكين مثلا، طب هو السكين ده بره هيموت، انت لازم تاخده وتحطه على التيشو كالتشر، فالفيروس يروح منه على التيشو الجديده اللي هي عندها القدره انها تعيش بره الجسم. عل الرحمن يرى منا خيرا يرضاه ويجزينا، عل الرحمن يرى منا خيرا يرضاه ويجزينا، خيرا يرضاه ويجزينا.